مرحبا بجميع التلاميذ والطلبة في القناة ديالكم على يوتيوب مازيال وبريسيزامون في لا سيري دو كور غير بالفن غادي نشرحو ان شاء الله لا دوزيام بارتي من لو بروميير شابيتر في لاناليز دو بيلان وبيان سور ما تنساوش ديروا ابوني لاشين ضغطوا على الجرس باش يطلع لكم الجديد وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل الفائدة. على بركة الله. غادي نبقاو توجور في لو باساج ديالنا من لو بيلان كونطابل لو بيلان فينانسي وبعد ما شفنا اون ديفينيسيون لو بيلان كونطابل وشفنا لو بيلان فينانسي شنو هو سيت فوا غادي نشوفو لا ترويزيام بارتي واللي هي لا بريزونطاسيون دو تابلو دو ريدريسمون اي دو ريكلاسمون. نشوفو شنو نينا بلو تابلو دو ريدريسمون اي دو ريكلاسمون. Alors ce tableau il se compose de trois grande partie. La première, les كتكون مخصصة réserver les éléments يعني les opérations, la description de chaque opération. الثانية كيكونوا فيها l'actif ديال le bilan ديالنا واللي هما bien sûr actif en page actif c'est emploi ou la deuxième اللي كيكون فيها le passif ديال le bilan une fois j'entends passif c'est ressources واللي بغا يفهم مزيان la notion d'actif passif et emploi ressources يرجع la vidéo اللي خاصة بهاد لي دو نوسيون غادي تفهموا ان شاء الله مزيان لي دو نوسيون تعرفوا الفرق بيناتهم. اي دايوغ غادي ندوزو دابا نشوفوا دو كوا سو كومبوز كل بارتي. الوغ كل مثلا غادي نبداو بلي زومبلوا. في لا بروميير روبريك ديالها غادي نلقاو لا كلاس 2 اللي هي لاكتيف ايموبيليزي وهاد في لاكتيف ايموبيليزي بيان سور غادي نلقاو كيكونوا فيه دي فالور اللي هما ايموبيليزي. وبالنسبه لو بيلان فينانسي ولا في لاناليز فينانسي كيدار واحد لاناليز اللي هو اون تيرم دو ليكيديتي يعني كنبداو من اللي هو الموان ليكيد حتى لي بلو ليكيد. هادو سو سون دي فالور ايموبيليزي اللي خصهم يبقاو في لونتربريز ا اون ديوري اللي هي سوبيريور ا اون اني. وما بين هاد لي فالور مناش كيتكونوا دايوغ كيتكونوا من دي ايموبيليزاسيون اون نون فالور دي ايموبيليزاسيون انكوربوريل des immobilisations corporelles et des immobilisations financières. من بعد غادي ندوزو نشوفو مناش كيتكونوا لي زوتر روبريك. لا دوزيام et لا ترويزيام روبريك غادي نلقاوها كتكون من الكلاس 3 اللي هي في لاكتيف سيركولون. هنا لاكتيف سيركولون كيتكون بدورو من دو غران جروب. الوغ كاين عندنا لي ستوك واللي هما دي فالور ديكسبلواتاسيون. اون فوا جونطون اكسبلواتاسيون كنمشي بالي توجور لو سيكل ديكسبلواتاسيون دو لونتربريز. وهنا كنهضر الا كانت عندي اون اونتربريز كوميرسيال ضروري ما يكون عندها ان ستوك دو marchandises باش تحرك. وإلا كانت عندي une entreprise industrielle ضروري ما يكون عندي un stock de matières premières matières et fournitures و stock de produits finis باش تكون السيرورة ديالها. واللي بغا يفهم مزيان cycle d'exploitation désolé راه كاين عليه واحد لا فيديو خاصة في لاشين. La deuxième partie elle est plus liquide que la première واللي غيكونوا فيها les créances et les titres et valeurs de placement وهذه كنسميوهم ce sont des valeurs réalisables VR. les valeurs réalisables علاش؟ لانهم عندنا des créances من les clients ولا des titres et valeurs de placement اللي ما بقالهمش بزاف غير في واحد لابس دو طون اللي هو قليل قل من عام غادي يوليو حب غيوليو فلوس عندنا في لاكيت ولا في لا بنك. وكيف ما سبقت وقلت كنمشيو من لو موان ليكيد لو بلو ليكيد. دايوغ لو بلو ليكيد دابا كيبقى لنا سي la classe 5 ou précisément 51 في trésorerie active. وهنا غادي نلقاو des valeurs disponibles VD. les valeurs disponibles يعني الفلوس اللي عندنا في لاكيس ou bien sûr الفلوس اللي عندنا في la banque les chèques ainsi de suite. هادو ce sont des valeurs qui sont vraiment liquides موجودين immédiatement في l'entreprise. juste après غادي نمشيو نكتشفوا la partie passif وكنقولوا passif ou ressources. وهاد لهنا غادي نشوفوا عندنا la classe 1 اللي هي bien sûr réservée le financement permanent كتقسم لنا لدو grands groupes. alors عندي une partie اللي غيكون فيها البروميير روبريك غيكون فيها les capitaux propres و les capitaux propres غالبا ما كيتكونوا من des apports ديال les associés من des réserves divers ou bien sûr من le résultat net des exercices. و deuxième partie اللي غادي يكونوا فيها دي ديت ا موين اي ا لونغ تيرم. وهاد لا بارتي كتكون من لي ديت دو فينانسمون ومن لي بروفيزيون بور ريسك شارج دورابل. رانا نشوفوا دابا لا ترويزيام بارتي اللي غادي يتجمعوا فيها لي دو غنجمعوا لاكتيف سيركولون و لا تريزوري اكتيف. هنا غير بور دي ريزون دو سامبليفيكاسيون باش ما نديروش بعض الخانات بور الباك. اي هنا غادي نلقاو عندنا les dettes à court terme. Alors, les dettes à court terme, كيف ما قلنا كيكون عندنا bien sûr l'actif circulant ou la trésorerie active. Et comme ça غادي نكونوا كملنا toutes les
كومبوزون نتاع لي زومبلوا ونتاع لي ريسورس وعمرنا الخانات كاملين. دابا غادي نشوفوا في لي ليني. الوغ في الدوزيام ليني غادي يكونوا عندنا لي توتو كونطابل، وفي لي توتو كونطابل شي حاجه اللي خصها تبقى لنا في الدماغ هو فاش كنمشيو لي زومبلوا في لو بيلان ديالنا كناخذوا لي فالور نيت، كناخذوا لي فالور نيت داكوغ. هذه تبقى عندنا مرسخه في الدماغ. واول حاجه غادي نبداو نشرحوا غادي نمشيو حنا نشرحوا لي رودغيسمون. الوغ اول حاجه كنبدا فيها في لي رودغيسمون بعينيا مغمضين هو انني كنمشي لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور بلا ناتور ديالهم sont à éliminer de l'actif immobilisé car ce sont des actifs fictifs. بالنسبه لو فينانسيي هاد لي زيموبيليزاسيون ما ساويين والو عنده لان ce sont des frais ولا et sont des charges à répartir sur plusieurs exercices. Et d'ailleurs ما يقدر لا يبيع لا يشري فيهم ما عنده حتى شي ربح. يعني sont des actifs fictifs خياليين واللي ما عندهم حتى شي فالور لونتربريز. رانا شنو كيدير في التريتمون ديالو؟ كيدير ان موا الوغ كينقصهم من لاكتيف ايموبيليزي وكينقصهم من لي كابيتو بروب. كيف ما غتشوف دابا الوغ كنجيو كنديرو ايموبيليزاسيون اون نون فالور اللي هما سو سون دي اكتيف ولكن فيكتيف خيالي وغادي نقصوه نديرو موا داك لا فالور ديالو كامله من لاكتيف ايموبيليزي وموا من لي كابيتو بروب. يعني موا من لي زومبلوا وموا من لي ريسورس غنحيوه من لو طابلو ديالنا ولا من لو بيلان باش هكا كنحافظوا توجور على ليكيليبر داكور باش كيبقى لنا ليكيليبر عندنا شي حاجه اساسيه بزاف. غادي ندوزو لي زوبيراسيون سويفونت. هنا غادي نشوفوا دي فالور اللي هما سوا غادي يكون عندنا ان بلو فالو ولا موان فالو. اجي نفهموا اكثر. الوغ بالنسبه لو بلو فالو و لو موان فالو هنا خصنا نحفظوا واحد لوبيراسيون اللي ضروري ما كدير. Alors كنديروا لي فالور ريال موان لا فالور كونطابل. لا فالور كونطابل هي الفالور اللي مديكلارين حنا في الكونطابيليتي ديالنا، يعني لا فالور اللي كاينه في البيلان. هو خصو يشوف لا ديفيرونس اونتر لا فالور ريال يعني شحال ساويه ريالمون في المارشي وشحال حنا دايرين لها في الكونطابيليتي ديالنا. من ما كيدير هذه العمليه عنده جوج ديال لي بوسيبيليتي يعني جوج لي ريزولتا. الاول هو انه تخرج له الفالور ريال سوبيريور من الفالور كونطابل، يعني ان الفالور ديال المارشي ساويه يعني هاد الماتيريال هذا ولا هاد لي موبيليزاسيون اللي لقى ساويه في المارشي مزيان يعني جايبه الثمن. وهنا تيكون ان بلس ولا غادي تكون راه عمو ماس حنا عندنا في الكونطابيليتي نافخينها شويه اما هي في الغياليتي راه ما ساوياش الثمن. الا في الجهه الاولى اللي كانت عندنا ان بلو فالو ان بلس كنديرو ان بلس او نيفو دو لا روبريك دو لاكتيف كونسيرني يعني كنمشيو فين هي كاينه كنديرو ان بلس كنزيدو داك المونطون او نيفو دي كابيتو بروبر كنزيدو عاوتاني لو ميم مونطون لا فالور اللي هي زايده بها. ولا كانت ان موا كنمشيو عاوتاني ندريسيو شويه الامور كنقصو من لا فالور دو روبريك كونسيرني او نيفو دي كابيتو بروبر. والعمليه هي هذه كيف ما غتشوفوا دابا. الوغ الا كان عندنا بلو فالو راه حنا كنديرو مثلا نفترض ان عندنا ان تيران ولقيناه زايد في لا فالور ديالو عنده بلو فالو غادي نجيو نديرو بلس داك لا فالور اللي زايده يعني نزيدوها على داك لي فالور كونطابل نزيدوها في لاكتيف موبيليزي ونمشيو نزيدوها في الكابيتو بروب وتوجور كيف ما درنا باش نقادو المين نحافظو توجور على ليكيليبر. وإلا كانت عندنا موان فالو كنمشيو نقصو داك لو مونطون من لاكتيف موبيليزي وكنقصو لو ميم مونطون من لي كابيتو بروب. هذا خدينا الا كان عندنا هاد ليليمون كينتمي لاكتيف موبيليزي. فاهمين؟ ندوزو اسيدي دابا ونشوفو شنو غيكون عندنا في لي ريكلاسمون. الوغ اول اليمون نبداو به في لي ريكلاسمون ونفهموه مزيان هو الا شفنا دي بري immobilisés sont devenus inférieurs à un an. Prêts immobilisés sont devenus inférieurs à une année. C'est bien. Alors les prêts immobilisés c'est-à-dire احنا لا شفنا كنقولوا عندنا في 241 ودير سطر لي على داك 2 يعني اللي كينتميو لا كلاس 2 لاكتيف ايموبيليزي كيف ما كتشوفوا. ولكن لاكتيف ايموبيليزي كيف ما كنعرفوا هي لي سوبيريور ا اون اني توت لي فالور اللي كاينين فيه ils sont supérieurs à une année. شنو هو لانفورماسيون اللي جا بها جديده هاد الفينانسي في لي انفورماسيون اكسترا كونطابل هو ان هاد لو بري ايموبيليزي راه ولا انفيريور ا اون اني يعني ما بقالوش بزاف بقالو غير دي موا وصافي. هذا علاش خصو يدار ليه ان ريكلاسمون غادي نحولو داك لا فالور من لاكتيف ايموبيليزي لا كلاس 3 اللي هي لاكتيف سيركولون. انا معروف لاكتيف سيركولون هو اللي الى انفيريور ا اون اني وباش نديرو هاد القضيه غادي نديرو موا
Donc le montant moins la valeur ديال le prêt immobilisé من l'actif immobilisé ونزيدو la même valeur les actifs circulants. L'opération غتكون comme suite moins من l'actif immobilisé ou plus في créance et TVP يعني في les valeurs réalisables. بالنسبة les titres de participation دابا هاد les titres de participation اللي هما كينتميو لا classe 2 شوفوا شنو وقع قال لك ils sont négociables ou escomptable ou cessible يعني قال لك هاد لي تيتر دو بارتيسيباسيون اللي حنا عندنا ومطلوبين في المارشي مبيوعين يعني دغيا يقدروا يتحولوا لحب يوليو فلوس يوليو دي فالور ديسپونيبل. شنو كيدير لهم لي فينانس كيحيدهم من لي فالور ايموبيليزي وغادي يردهم لي فالور ديسپونيبل يعني كيدير لهم موان من لي فالور ايموبيليزي و بلوس في لي فالور ديسپونيبل. بالنسبه الى مشى لدي تيتر دو بارتيسيباسيون ولكن ماشي دابا نيغوسيابل سيسيبل نو غير هما كيقول لك لي انفيريور ا اون ان زعما يقدروا يتباعوا غير في شهور معدودين يعني في واحد لا ديوري اللي انفيريور ا اون اني. هنا كنحيدوهم من لاكتيف ايموبيليزي وكنديوهم لي كريونس اي TVP les valeurs réalisables. دابا اللي غادي نوليو نشوفو هو لو ستوك اوتي يعني لو تيرم غيكون شويه جديد. اون فوا جونطون ستوك اوتي كتجيني بالي سي ان ستوك دو سيكوريتي. هذا سي ان نيفو دو ستوك en dessous duquel il est impossible de fonctionner. يعني l'entreprise ضروري ما يكون عندنا واحد ستوك احتياطي اللي من تحت منه ما يمكنلاش انها تكمل في الخدمه ديالها العاديه يعني ما تبقاش داك لو بروسيسوس دو برودكسيون يكمل في المجرى ديالو ولا في المسار ديالو الصحي. هذا علاش كنقولوا سو نيفو دو ستوك ا دونك ان كاركتير بيرمانون يعني هذا لو نيفو دو ستوك ضروري ما يبقى عندنا ديما الا عنده ان كاركتير بيرمانون ولا لو ستوك اوتي ما كيبقاش غير اللي كما كنقولوا في لاكتيف سيركولون نو ما بقاش في السيركولون هذا ولا عنده كاركتير بيرمانون اذا ولا عندنا في لاكتيف ايموبيليزي وفي التريتمون ديالو كون فو فوايي كنحيدوه من او نيفو دي ستوك وكنديوه لاكتيف ايموبيليزي وهذا الشيء اللي تيوقع كون فو فوايي في ستوك اوتي غادي يطير من ستوك وغادي يدوز لاكتيف ايموبيليزي لان هذا خصو يبقى بواحد لا ديوري ما يمكنناش نتصرفوا فيه كيخصو ديما يبقى عندنا واحد لا ديوري اللي هي سوبيريور ا اون اني توجور يكون عندنا ان ستوك اوتي. بالنسبه كريونس ا بلوس دون اني لي كريونس كيف ما كتعرفوهم كينتميو لاكتيف سيركولون يعني اي سون انفيريور اون اني ولكن بالنسبه لهاد لا كريونس الا شفناها بانها الي بلوس دان نو يعني غادي هاد لا كريونس ما غيخلص مولاها حتى من بعد عام من بعد عام عادي يقدر ولا اكثر من عام عادي يقدر يخلصنا. هنا كتحيد من موان دان نو وكتمشي ديريكتومون كتولي في لاكتيف ايموبيليزي كان ايموبيليزيوها. جوست ابري غادي نشوفو دي titres et valeurs de placement. إلا شفنا دي titres et valeurs de placement قال كي سون ديفيسيلمون سيسيبل يعني هادو ما غيتباعوش وصعاب يتباعون. هنا غادي نحيدوهم هاد لي كريونس تيتر فالور دو بلاسمون غادي نحيدوهم من لاكتيف سيركولون ولا من لي فالور رياليزابل وغادي نديوهم من لي فالور ايموبيليزي. ولا مشينا شفنا دي تيتر فالور دو بلاسمون اللي هما فاسيلمون سيسيبل يعني مبيوعين هادو شنو كيوقع لهم كيتحيدوا من لي فالور رياليزابل وكيمشيو لي فالور ديسپونيبل لانهم قريب يوليو ديسپونيبل موجودين عندنا في لونتربريز ولا في لاكيس ولا في لا بنك د لونتربريز. دابا غادي نمشيو نشوفو اسيدي لي ديفيدوند نفهمو بعدا شنو عنينا بلي ديفيدوند. Les dividendes هو la part des bénéfices attribués à chaque actionnaire يعني كل شريك في لونتربريز ضروري ما كنعطيو واحد البارتي من الربح. هذاك لا بارتي من الربح اللي كيدي كنسميوها لي ديفيدوند. وباش تفهم اكثر غادي نشوفوا منين كيخرجوا هاد لي ديفيدوند. لونتربريز عندها في لا روبريك في لا كلاس 1 ديالها ولا في الفينانسمون بيرمانون ولا بارتي ديال لي كابيتو بروبر في بروميير روبريك كاين 119 ولا 119 اللي هو ريزيرفي le résultat net de l'exercice. Le résultat net de l'exercice كيتقسم ل2 واحد البارت فاش كاين لونتربريز كتحقق واحد الريزولتا واحد البارتي فيها واحد البركه كتمشي لي كتمشي كوم دي ديفيدوند يعني كتفرق على لي اسوسيي كتفرق على لي زاكسيونير و اون اوتر بارتي كتمشي للغيزير دوير الزمان كتخبى لونتربريز. سي بون هادشي اللي كاين. الوغ في التريتمون ديال لي ديفيدوند كيخصهم نحيدوهم او نيفو دو كابيتو بروبر كنقصوهم وكنزيدوهم او نيفو دي ديت ا كور تيرم كيمشيو au niveau des capitaux propres ou quand ils classent au niveau des dettes à court terme.
Ou justement داكشي اللي كيوقع comme vous voyez moins au niveau des capitaux propres et plus au niveau des dettes à court terme يعني لانهم على يعني يتخلصوا علينا الناس يشدوا فلوسهم. Les emprunts à moins d'un an. Une fois j'entends emprunt, là c'est une dette ولكن qui est à long et moyen terme اللي كاينه في لا كلاس 1. هذا علاش دابا شنو المعلومه اللي جديده انها à moins d'un an يعني قل من عام. شنو كنديروا كنطيروها من لي ديت à long et moyen terme وكتولي لنا في لي ديت à court terme. الاكس فاش كنسمع فورنيسور جينيرالمون كاين في لا كلاس 4 عندي في لاكتيف سيركورون. اذا الي سي اون ديت ا كور تيرم. ولكن الجديد هو انه كيقول لك فورنيسور ا بلوس دان نو يعني ما بقاش موان دان نو ولكن ولا فايت عام عاد نقدروا نخلصوه. هذا علاش نحيدو سيدي من لي ديت ا كور تيرم وكنكلاسيوه في لي ديت ا لونغ اي موين تيرم. دابا غادي نمشيو نشوفو لي بروفيزيون بور ريسك شارج. لي بروفيزيون بور ريسك شارج عندنا جوج ديال الانواع، سوا لي بروفيزيون بور ريسك شارج جوستيفيي ولا لي بروفيزيون بور ريسك شارج نون جوستيفيي. سي بون فهمنا جوستيفيي و نون جوستيفيي. انا جايك بالنسبه لي بروفيزيون بور ريسك شارج اللي هما جوستيفيي كيقول لك اولا il couvre des risques et charges certaines. يعني فاش انا مشيت درت واحد لا بروفيزيون بان عندي واحد لا بيرت بروبابل بور واحد لو ريسك ولا واحد لا شارج، راني هذيك كانت فريمون جوستيفيي بصح وعندها دلائل وماشي غير جيت وكرييت شي لعبه قلت وانا غادي يكون عندي واحد الليتيج مع السالاري هو ما كاين والو. لا بصح كاين الليتيج مع السالاري ويلي سيغتن داك القضيه وقعت. هادو ils sont à classer selon leur échéance, en dette à long et moyen terme ou là en dette à court terme. C'est bon. Alors هنا كنديروا لهم غير ان روكلاسمون في هذه الحاله. وهادشي اللي كيوقع عندي جوج ديال لي تيب لي بروفيزيون، سوا اون بروفيزيون اللي كتكون دورابل سوبيريور اون اني تقدر تولي نون دورابل، وعندي اون بروفيزيون اللي هي نون دورابل اللي هي انفيريور ان نون اللي تقدر تولي دورابل. لان خصهم يتروكلاسا. بالنسبه للدوزيام تيب بروفيزيون بور ريسك شارج نون جوستيفي، يعني انا ديكلاريت عندي واحد لا بروفيزيون متخوف ان يكون عندي واحد الليتيج مع واحد السالاريي ولا تكون عندي واحد لا شارج اللي هي بروبابل، ولكن داكشي راه ما وقعش ماشي جوستيفيي وداكشي باين لي مغونفلي عليه وصافي، يعني ماشي صحيح. هذا باش تكونوا ما عليهاش دي جوستيفيكاسيون اليوم كوري. هنا شنو كدير؟ شنو كيخصو يدير داك لو فينونسي؟ كيخصو يطيرها يعني ما بقاش صالحه. الوغ فين كيكونوا هاد لي بروفيزيون غادي يمشي فين كاين داك البروفيزيون بور ريسك شارج يعني واش دورابل ولا نون دورابل، وغادي يطيرها بلا توتاليتي ب 100%. ومن بعد ضروري ما كيكون واحد لو طو غادي يولي يرجع لياس اللي غيتخلص اللي داك التهرب الضريبي اللي دار داك لاشارج باش ما يخلصش عليها خصو يحسبوا. اذا لياس اذا غيتخلص عليها واحد على حساب شحال كاين لوطو داك الساعات لوطو اون فيغور غادي يمشي يخلص لياس عليها، يحط داك لو بورسونتاج ديال لياس وتا باقي غادي يدوزو لي كابيتو بروف باش يرجع لبلاصتو لان ما خصوش كان خصو يتقاس. غادي نشوفوا كيفاش كيتم هادشي. الوغ اولا نشوفوا لي بروفيزيون سانسير اللي هما دي بروفيزيون جوستيفي يعني معقولين كاينين. عندنا اون بروفيزيون دورابل اللي ولات نون دورابل كيف ما سبق لي وقلت. لي بروفيزيون دورابل يعني كانت في لي دي تالون اي موين تيرم غاتيرم تما غدوز لي دي تا كور تيرم. و بروفيزيون نون دورابل اللي ولات دورابل غطير عاوتاني من لي ديت ا كور تيرم وغادي دوز لي ديت ا لونغ اي موين تيرم. نتمنى ما نكونش كنزرب. هادشي اللي كاين في الدوزيام اللي هما دي بروفيزيون بور ريسك شارج سون اوبجي او انجوستيفيي يعني ما عندهمش اون جوستيفيكاسيون كوريكت. الا كانوا دي بروفيزيون دورابل يعني فين غيكونوا في لي دي تالون اي موين تيرم غادي يمشيو نطيروهم ب 100%، غيطيروا يزولوا. الا مشينا قلنا بان لياس لا يخلص هاد السيد هو 30%، يعني 30% غتخلص حب خصنا نعطيوها للدوله دي علينا ديت ولكن اكور تيرم راه قريب تخرج. شنو غيمشي نديروها؟ نرجعوا داكشي بلس 30% غنديوها لي ديت اكور تيرم. سي بون. وداك 70% اللي بقات تزيد فينا تمشي 70% ترجع لي كابيتو بروبر. سي بون. دابا غنمشيو نشوفوا لي بروفيزيون نون دورابل. اللي كانوا نون دورابل فين كيكونوا؟ غادي يكونوا بيان سور في لي ديتا كور تيرم. اذا اش غيوقع هنا؟ غيوقع هنا عندنا موان 100% بلس 30%. موان 100% بلس 30% شحال تعطينا؟ موان 70% تعطينا موان 70%. ناقص
ناقص 100% زائد 30% اللي خصنا نرجعو باش نخلصو لياس. ضروري ما نخلصو على داكشي لياس. اذا ناقص 100% زائد 30% شحال عطاتنا؟ ناقص 70%. اذا نحيدو ناقص 70% من لي ديتا كورتير كتبقى لنا 70% كندوزوها لي كابيتو بخا. صافي هادشي اللي كيوقع. هذا كيدوخ شويه مره كيدوخكم مره ولكن راه ساهله، اوبيراسيون بسيطه. دابا من بعد ما شفنا هادشي كامل غادي نمشيو نطبقو كيلكو كا على ستيمازي ونشوفو هادشي كيفاش على شي اكزرسيس ولا شي اكزامبل يكون واضح. Alors le bilan de l'entreprise Mazé se présente ainsi le 31/12/2019. كيف ما سبقت وقلت لا بغينا غنمشيو اول حاجه ناخدو هو لاكتيف اموبيليزي. يعني منين ناخدوه خصنا لو مونطون نت. غنجمعو لي زيموبيلياسيون اون نون فالور بلس لي زيموبيلياسيون كوربوريل. هادشي اللي عنده 15000 درهم زائد 250000 درهم تعطيني 265000 درهم. وغادي نجي سيدي في لابارتي ديال لي توتو كونطابل امشي للبلاصه ديال في اللين ديال لي توتو كونطابل غنمشي للبلاصه ديال لاكتيف موبيليزي ونكتب تما 265000 درهم. سي بون. من بعد غادي نمشيو نشوفو شنو خصنا لي ستوك. غنمشيو لو بيلون ونشوفو فين جاو لي ستوك. في لاكتيف سيركيلون كاينين ستوك. غنمشيو لو نيت شحال لو مونطون ديالهم 50000 درهم. اذا نرجع لي ستوك وغادي نكتب عاوتاني 50000 درهم. من بعد خصني نمشي نقلب على لي كريونس اي تي في بي. كريونس اي تي في بي تا هما في لاكتيف سيركيلون هما كريونس كليون و تيتري فالور دو بلاسمون. غنمشي للنت اللي هما 25000 درهم زائد 12000 درهم شحال كتعطيني 37000 درهم. وغادي نمشي نكتب 37000 درهم ديالي. غنتاكد ديما الحساب يكون مغيز باش كل الامور راني ليكيليبر هو كلشي. مازال نهضروا على هادشي من بعد. ومن بعد غادي نمشي نشوف عاوتاني خصني لي فالور ديسپونيبل ولا تريزوري وغادي نمشي نقلب عليها في لو بيلون. هي تريزوري اكتيف بنك كيس. لو مونطون هو 8000 درهم. غادي نرجع بكل تابات ونكتب 8000 درهم ديالي. دابا غادي ندوزو لي ريسورس. بالنسبه لي ريسورس عندنا لي كابيتو بروب ولي كابيتو بروب نعم سي. راه شنو قلنا داخل فيهم الكابيتال والريزيرف والريزولتا نت. غادي نجمعوهم كاملين ولو مونطون اللي غيعطينا هو 275000 درهم. غادي نرجعو ونكتبوها سيدي في الطابلو دو رودريسمون دو كلاس. من بعد غاسني نمشي ناخد لي زومبرا ولا لي ديتالون موين تيرم. دابا لقيتهم كاين لي زومبرا غادي نزلهم بلو مونطون ديالهم ونحطهم 6000 درهم. و اونفان غادي نمشي نشوف لي ديتا كور تيرم اللي فيهم دابا لي ديت دو فينانسمون و ايتا اللي هي غتكون لو توتال ديالهم 25000 درهم. وغادي نرجع ونكتب 25000 درهم. هكا غادي نكون درت لي دوتو كونطابل كاملين وما فيها باس. الا بغيت نتاكد نرجع نحسب التوتال ديال لي زومبلوا التوتال ديال لي ريسورس اللي كيخصني نلقى فيه 360000 درهم في لي دو ويكون عندي ليكيليب باش نبدا بعدا العمليه ديال الغودريسمون دو كلاسمون انا مرتاح. اول حاجه قلنا كنمشيو لها وعينينا مغمضين هو با لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور نمشي نشوف فين جاو ونعرف لو مونطون ديالهم. هنا عندنا زيموبيليزاسيون اون نون فالور 15000 درهم. اول حاجه غندير لهم ايموبيليزاسيون اون نون فالور. غادي نمشيو نطيرهم. غنحيد ناقص 15000 درهم من لاكتيف ايموبيليزي وناقص 15000 درهم من لي كابيتو بروبر لان ما عندهم حتى شي فالور سي د لاكتيف فيكتيف. تاني حاجه غنشوفو تاني اوبيراسيون شنو قالت لنا فهاد لانفورماسيون اكسترا كونطابل. قالك سيدي لي زيموبيليزاسيون كوربوريل ياك peuvent être revendus pour 28000 dirhams. يعني معنى اخر قالك بان لا فالور غيال ديال هاد لي زيموبيليزاسيون ساويه 280000 درهم الوغ كو لا فالور كونطابل هي 250000 درهم. اش غندير؟ نديرو فالور غيال موان فالور كونطابل هي 280000 درهم ناقص 250000 درهم. وشنو كنلقاو؟ لو مونطون ديالهم راه زايد على داكشي اللي حنا حاطين في الكونطابيليتي ب 30000 درهم. يعني عندهم ان بلو فالو دو 30000 درهم. تريتمون كيفاش غادي يكون؟ غنرجعو طابلو دو كلاسمون دو غودريسمون غنديرو بلس نزيدو هي 250000 درهم راه ديجا كاينه. غادي نزيدو حنا بلس 30000 درهم في لاكتيف موبيليسي. وباش نحافظو على ليكيليبر غنزيدو لو ميم مونطون في الكابيتو بروب. سي بون. دابا غادي ندوزو نشوفو لي ستوك. الوغ قالك لي ستوك نو فالون في كو 40000 درهم. قالك اسيدي لي ستوك ديالنا كامل فاش مشى بقى كيقلب فيه بقى يساوي 40000 درهم.
الوغ كو في الكونطابيليتي حنا شنو دايرين له 50,000 درهم. ما غاتفيدنا عاوتاني غير داك العمليه لي فالور غيال اللي هو 40,000 درهم موا الفالور كونطابل اللي هي 50,000 درهم. شحال عطاتنا؟ ناقص 10,000 درهم. اذا ستوك راه طايح لو مونطون ديالو ب 10,000 درهم. شنو غنديرو؟ غنمشيو لي فالور ديكسبلوطاسيون اللي هو ستوك غنطيرو منو 10,000 درهم اللي راهي زايده ما كايناش، وغادي نمشيو لي كابيتو بروبر دو ميم ونطيرو منهم حتى هما 10,000 درهم باش هكا يبقى لنا توجور ليكيليب. وبالنسبه لي تيتري فالور دو بلاسمون غادي نمشيو نشوفو في لانفورماسيون ديالهم، غنلقاو بان لي تيتري فالور دو بلاسمون بوف اتر سيدي ايميدياتمون. يعني لي تيتري فالور دو بلاسمون بيوعين في المارشي. لا فالور ديالهم شنو هي؟ لا فالور ديالهم هي 12000 درهم. يعني شنو غيوقع؟ غنحيدو 12000 درهم من لي فالور رياليزابل وغادي نديوها لي فالور ديسپونيبل. من بعد غادي نشوفو لوطخ انفورماسيون كتقول لك ان emprunt de 15000 درهم vient à échéance dans un mois. اذا ان emprunt اللي هو كينتمي لدي طالون موين تيرم دابا شنو ولا vient à échéance في الوقيته شحال؟ dans un mois. اذا ما بقاش كينتمي لي دي طالون موين تيرم ولا كيتاوي لي ديت ا كور تيرم. غادي نديرو ناقص 15000 من دي طالون موين تيرم ونديرو زائد 15000 لي ديت ا كور terme. بالنسبة هنا قالك une dette fournisseur d'un montant de 10,000 dirhams ne sera pas réglée avant un an. يعني واحد ديت فورنيسور كيتسنى الفلوس ولكن ما غاديش نخلصوه حنا حتى المدام. اذا ما بقاتش عندها ناتور تاع ديت ا كور تيرم ولكن ولات عندها اون ناتور دو ديت ا لون موين تيرم. هذا علاش نحيدوها من لي ديت ا كور تيرم موان 10,000 درهم ونزيدوها في لي ديت ا لون اي موين تيرم. وبالنسبة لي ديفيدند كيقول لك اسيدي لي 2 tiers des bénéfices sont mis en réserve et le reste sera payé aux associés dans 2 mois. كيف ما كنعرفوا غادي نمشيو اول حاجه نشوفوا لو ريزولتا نيت شحال كيساوي. لو ريزولتا نيت د لونتربريز هو 15,000 درهم. سي بون. شنو قلنا قبل؟ هاد لو ريزولتا نيت اللي هو لو بينيفيس 2 tiers ديالو غادي يتريزيرفو، 2 tiers ديالو غيتخبى ريزيرفي. C'est bon. Ou un tiers هو bien sûr غيكون il va être réparti على les associés يعني هو les dividendes. l'un tiers كيفاش نحسبوه هو 15,000 درهم نضربوه في 1 على 3 اللي غتعطينا هي 5,000 درهم. وغادي نرجعوا لو طابلو ديالنا باش نشوفوا كيفاش نتريتيوها. بيان سور غادي نحيدو 5,000 درهم من لي كابيتو بروبر لانه كينتمي الريزولتا فين كاين في لي كابيتو بروبر. يعني نحيدوها 5,000 درهم من الريزولتا نت وغادي نديوها بيان سور لي ديت ا كور تيرم. سي بون. دابا سيدي كتجي المرحله الحاسمه مازال. المهم دابا غتجي المرحله غادي نشوف فيها نحسبوا فيها لي توتو فينونسيي. غادي نشوفوا النوفو توتو اللي ولاو عندنا بعد ما درنا لي رودغيتمون اي لي روكلاسمون ديالنا. الوغ بالنسبه لاكتيف موبيليزي غادي نديرو 265,000 ناقص 15,000 زائد 30,000 غتعطينا هي 280,000. عاودوا مورايا بالحساب. 50,000 50 ناقص 10 تعطينا 40,000. 37 ناقص 12 25,000 و8000 زائد 12 تعطينا 20,000. 275 ناقص 15 زائد 30,000 ناقص 10 ناقص 5,000 هي 275,000. و60,000 درهم ناقص 15 زائد 10 هي 55,000. و25,000 زائد 15,000 ناقص 10,000 زائد 5,000 كتعطينا هي 35,000 درهم. هنا كنديرو غير العمليه ديال الزائد والناقص. دابا عاد نمشيو فين غادي نقدروا نفيريفيو واش هادشي اللي عندنا صحيح ولا غلط. واني غير اللمسه الاولى اول حاجه خصها تكون عندنا يعني هذه ضروري باش نعرفوا ايه لي زوبيراسيون اللي درنا بعدا راهم كانوا لوجيك. داكور لوجيك مازال ما درناش على الصحيح ولا غلط. هو انه يكون عندنا لي زومبلوا صافي غادي دابا غنجمعوا التوتال ديال لي زومبلوا يولي عندنا هو 365,000 درهم. كي خصنا نلقاو قدو في لي غوسورس وبعينينا مغامضين لا عندكش نمشيو دابا لي غوسورس كنلقاو 365,000 درهم. يعني كاين ايكيليبر يعني ان لي زوبيراسيون اللي درنا يسون لوجيك. كنكمل مزيان. دابا غادي نمشيو نشوفوا لو بيلان فينانسي كوندونسي. ساهل غنمشيو حتى هو كيتكون كيف ما شفنا لو بيلان كونطابل كوندونسي سي لا ميم ستركتور. كاين اون بارتي لاكتيف اون بارتي الباسيف. بارتي لاكتيف فيها لي ماس دو لاكتيف فيها لو مونطون بورسونتاج. بارتي الباسيف فيها لي ماس دو باسيف لو مونطون بورسونتاج. عندي التوتال اكتيف والتوتال باسيف. دابا هنا غادي يتبدل كو
في لي كومبوزون في لي ريغروبمون. دابا غيكون عندي واحد لا لين الثانيه ريزيرفي للفالور ايموبيليزي، من بعد لي فالور ديكسبلوطاسيون، لي فالور رياليزابل و لي فالور ديسپونيبل. وفي لا ماس باسيف يكون عندي لي كابيتو بروبر، لي ديتالون موين تيرم و لي ديتا كور تيرم. غادي نوليو داك لي مونطون اللي لقينا في لي توتو فينونسي هما اللي غنوليو نحطوهم، يعني كيف حسبناهم غنحطوهم تما وغنحسبوا التوتال عندنا 365 الف درهم في لاكتيف و 365 الف درهم في الباسيف. دابا غادي خصنا نحسبوا بيان سور لي بورسونتاج، يعني البورسونتاج ديال كل جروب من التوتال. مثلا تاع الفالور ايموبيليزي خصنا نشوفوا شحال كيمثلوا لي فالور ايموبيليزي من التوتال. ساهل، فالور ايموبيليزي شنو كيتساوي؟ غادي نديرو الفالور المونطون ديالهم سيدير هو 280 الف درهم على 365 الف درهم نضربها في 100 شحال غتعطينا 76.71%. غنمشيو نحطوه وغادي نحسبوا بيان سور لي فالور ديكسبلوطاسيون اللي هي 10.96%، فالور رياليزابل تعطينا 6.03% و لي فالور ديسپونيبل 6.30%. لو بلوز امبورطون فاش نجمعوهم بربعه بيوم يعطيونا 100% ضروري. وغادي نمشيو عاوتاني لي البارتي ديال الباسيف، نشوفوا لي كابيتو بروبر شحال كيمثلوا من التوتال ديال الباسيف. هي 275 الف درهم على 365 الف درهم نضربها في 100 شحال كتعطينا 75.34%. وهكا غادي نديرو في لي ديتالون موين تيرم اللي غيخرج لنا لو مونطون البورسونتاج هو 15.07%، وفي لي ديتا كور تيرم اللي هو 9.59%. وهكا غيكون عندنا لو بيلان فينانسيي كوندونسي اللي كيعطينا واحد النظره واضحه على شنو هما لي كومبوزون ديال هنا خرجنا من بيلان فينانسيي كوندونسي، يعني كل فالور شحال كتمثلنا من التوتال، شحال لو بوا ديالها، لي فالور ايموبيليزي شحال عند هاد السيد، لي فالور ديكسبلوطاسيون شحال عنده في لي كابيتو بروبر، شحال كيمثلوا من التوتال. وكنقدروا نحسبوا كيلكو راسيو اللي غادي مازال عاد من هنا غادي يبدا كما كنقولوا لي طاب الاخرى اللي غادي يكون فيها لاناليز ديال بصح ولاناليز فينانسيي، واللي غنوليو نلعبوا بالارقام باش نقدروا نعرفوا لا سيتوياسيون ديال هاد ديال لونتربريز ديال مسيو مازي كيفاش دايره، واش لو بونكي فريمون يقدر يثق فيه ويعطيه الكريدي ولا ما يقدرش يثق فيه ويصيفطو بحال. الوغ ملقانا ان شاء الله في لا 3 بارتي في الكور اللي غادي نشوفوا فيها لاناليز بار لي راسيو. وكنتمنى لكم التوفيق والنجاح ان شاء الله، ونتمنى ان ما نكونش طولت عليكم وانكم تكونوا فهمتوا بواحد الطريقه اللي هي سلسه ومرحه كيف ما العاده. ومع السلامه، ابيانتو.